واخا تخدموا معنا عنصرية. السلام عليكم الاخوان، كيف نتوما؟ بخير مزيانين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. اليوم عندنا واحد النهار spécial، واحد النهار ماشي عادي، اللي هو غنديبلاسيو مع اتحاد طنجه الى مدينة الزمامره. الزمامره غتستقبل نادي اتحاد طنجه برسم الجولة 11 من البطولة الانحرافيه 2026 في ملعب امام شكري، وغنطلقوا ان شاء الله اليوم. دابا انا كنتواجد في مدينة الجديده، جيت لبارح وصلت مع 1:30 ديال الليل باش تجينا قريبه، حيت عاطيني من جديدة الزمامره ساعة وثلث ديال الطريق، ولكن تعطلت. دابا 1:15، ها هي ماشي 1:15، 2:18. وتبعونا اخوتي، نشوفونا واش غنوصلوا مع الوقت ولا ما نوصلوش، وتبعونا باش تشوفوا ال déplacement كيفاش غيدوز. ها انا فين كنتواجد في مدينة الجديده. انا باش ما تقولوش كنكذب عليكم، باش ما تقولوش كدا ولا كدا. المهم ها هي شحال عطينا هذا الوقت، ساعة و17 دقيقة باش نوصلوا للزمامرة، وغنوصلوا مع 4:36. قول 3:45 غنوصلوا إن شاء الله. وها هي الساعة دابا 2:20، دابا 2:20 الإخوان، عطينا غنوصلوا مع 3:45. وخليوكم معنا خوتي، شوفوا ال déplacement كيفاش غيدوز. تحياتي. جبرتوني انطلقت الاخوان. هاي انا في كنتواجد على الدخلة، تلفنا في الطريقة خاوه، شا تعمل الدروبه بزاف. جات الدار عندنا، عندي العائلة هنايا في الجديدة، بالمناسبة عندي العائلة في الجديدة، وزناقي بزاف، والدار جات في السوق في حم صلى. المهم خليوكم معنا، وللاشاره باقي بلا ticket بلا والو، على الله باقي تنتما ونشوفوا شنو كاين. وخليكم معنا خوتي وشوفوا ال déplacement كيفاش غيدوز. تحياتي لكم واحد بواحد. على السلامة ديالنا الإخوان، وصلنا. شوش من ساعة وصلنا؟ لا 4 باقي لا 2 دقائق. ها هو الكامبو ديال أحمد شكري في الزمامرة. دابا غنلبسو التاكيطة وغندخلو نتفرجو إن شاء الله. وصلنا الاخوان الزمامره، كامبو الزمامره. باقا دقيقة يبدا partido، باقا دقيقة يبدا partido، مربوحه ان شاء الله. شي 2-0، 2-0 من ملعب احمد شكري ان شاء الله، مربوح. كامبو عندهم هنايا بحال شي حبس الصح. بينارتي هما يديوهم لهم، حنايا يرجع عندنا الفار ويزولوا. دقيقة 37 ماركتنا هذا الزمامرة بينارتي، وراها بجوج دقائق بينارتي ديالنا ما حسبوهلناش. على حمق. قبيلاتي في حالة إذا صفر لهم بينارتي. يلا هاكا، يلا ان شاء الله. كالضربة فيهم الصح. التلاميذ الاول اتحاد خسرة 1-0. قايلة كطرنن في هاد الكامبواس، قايلة كطرنن. حربي جوال وجايب راسي هادي مدة وثنية. هادي ان شاء الله. ضرب ما فيها والو. نوض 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 نوض. لا لاعبين بلا تسعود. تعذب ولا لا يبغى يتحمل. انا نشوف هذا الدواء. جاو يتسامحوا معانا زعما. هانية هذه هي الكرة، فيها غلب وخسارة. نشوفوا Partido Limaji contre الدشيرة في campo ديالنا في طنجة. تسالا partido، اتحاد خسرت 1-0. زمامرة ماركاو في الدقيقة 68 وقيله. شحال ما صورت شي فيديو مع الاتحاد. اخر فيديو كنت نزلته هذه 3 سنين، كانت لعبه الاتحاد contre فتح الرباطي في الرباط. هذاك اخر فيديو. ودابا رجعنا لكم في فيديو déplacement ديال الزمامره، ونتلاقاو في الفيديو اللي ماجي ديال الاتحاد contre الدشيره في campo ديال ابن بطوطه. كنا بغينا ندخلوا نتفرجوا في partido اللي فات، كان في campo ديال طنجة، وما كتبش بسبب المقاطعه، حيتاش قرارات اللي كانوا طبقوا علينا قرارات تعسفيه. عطاونا 20,000 ticket، حنا كان خصنا campo كامل، وبهذا السبب هذا ما دخلناش نتفرجوا وما صورنا لكم شي ديك ال vlog. وكنا كنتمناو ندخلوا ال campo ديالنا بفارغ الصبر، وحنا كنتسناو ندخلوا نتفرجوا وما كتبش. وغندخلوا السيمانة اللي ماجا ان شاء الله، ويا ربي نغلبوا. نتلاقاو في الفيديو اللي ماجي في campo ديالنا في المدينة ديالنا. السلام عليكم. كما كتشوفوا الاخوان، اتحاد خسرت 1-0 والجمهور كامل خارج، ما كاين لا شغب لا والو. هادشي باش معروف الجمهور ديال اتحاد طنجة، الحضارة والرقي عليها تسمى طنجه وحضارة. دابا كلشي يشبر الطريق لطنجه ان شاء الله، والله يوصل الدراري كاملين على خير. ومن هنايا كنسالي ال vlog ديالي والفيديو ديالي، كنتمنى يعجبكم. واخا النتيجة ما كانتش مزيانه، هذه هي الكره، فيها غلب وخسارة. وتحية لكم الاخوان كاملين واحد واحد، والسلام عليكم. ها هي الدرويشه ديالنا، السيارة ديالنا بقات بوحديتها هنايا، السيارة ديالنا بقات بوحديتها هنايا مسكينه. دابا نشبروا الطريق الجديدة ان شاء الله. كلشي راجع عن طنجه الا انا ماشي الجديدة. تنغدا ان شاء الله ونشبر الطريق لطنجه، والله يوصل الدراري كاملين على خير. الله يوصلنا على خير حتى حنايا، والسلام عليكم.